والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. نقدم أمامكم آخر حديث من صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. قال الله تعالى في القرآن: ونضع موازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. ختم الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله كتابه بالتسبيح والتحميد، كما بدأ أوله بحديث النية عملا به وحثا عليه. قال ابن الملقن رحمه الله: بدأ كتابه بحديث إنما الأعمال بالنيات، فتأدب فاتحته وخاتمته بآداب السنة. أيها الإخوة، الذكر عبودية القلب واللسان، وهي غير مؤقتة، وهو جلاء القلوب وسقالها ودواؤها إذا غشيها اعتلالها. وكلما ازداد الذاكر في ذكره اشتغالا ازداد المذكور محبة إلى لقائه واشتياقا. أيها الإخوة، الذكر له نوعان: ذكر القلب وذكر اللسان. كلا النوعين مشروعان في الشريعة الإسلامية، وقد شهد بذلك النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال رواية عن ربه تبارك وتعالى: أنا ظن عند عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، وإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسه، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. فأما اللسان الغافل كالعين العمياء والأذن الصماء واليد الشلاء. قال الحسن البصري رحمه الله: تفقدوا الحلاوة، أي حلاوة الحب، حلاوة الإيمان، في ثلاثة أشياء: في الصلاة وفي الذكر وفي قراءة القرآن. فإذا وجدتم وإلا فاعلموا أن الباب مغلق. وهي روح الأعمال الصالحة، وإذا خلا العمل عن الذكر كان كالجسد الذي لا روح فيه. وفي الصحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكره مثل الحي والميت. أيها الإخوة، في هذا الحديث حبيبتان إلى الرحمن. قال شراح الحديث: يحبهم الله. وفي خفيفتان على اللسان، قال: سهل على اللسان النطق بهما. وثقيلتان في الميزان، أي أجرهما عظيم عند الله وكبير لضخامة أمرهما. وسبحان الله، أي تنزيه عن النظير والمثيل، وهي دعوة التوحيد، وهي دعوة جميع الأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. أيها الإخوة، هاتان الجملتان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، الأولى منهما توحيد وتنزيه، والأخرى منهما تعظيم وتحميد وتمجيد. فمن نطق بهما وأكثر من ترديدهما فقد نال قسب السبق عند رب العزة والجلال. أكتفي بهذه الكلمات. اللهم اجعلنا من الشاكرين الذاكرين لك يا رب العالمين.